بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله المالك الحق المبين. لا إله إلا الله المالك الحق اليقين. لا إله إلا الله المالك يوم الدين. لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار. تبسلوا عند المصائب بمولاكم من حاضر الموجود شاه كريم الحسيني. اللهم لك سجود والطاعتين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله المالك الحق المبين. لا إله إلا الله المالك الحق اليقين. لا إله إلا الله المالك يوم الدين. لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار. تبسلوا عند المصائب بمولاكم من حاضر الموجود شاه كريم الحسيني. اللهم لك سجود والطاعتين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله المالك الحق المبين. لا إله إلا الله المالك الحق اليقين. لا إله إلا الله المالك يوم الدين. لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار. تبسلوا عند المصائب بمولاكم من حاضر الموجود شاه كريم الحسيني. اللهم لك سجود والطاعتين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله المالك الحق المبين. لا إله إلا الله المالك الحق اليقين. لا إله إلا الله المالك يوم الدين. لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار. تبسلوا عند المصائب بمولاكم من حاضر الموجود شاه كريم الحسيني. اللهم لك سجود والطاعتين.